السلام عليكم حبيباتي الزوينات، كي دايرين؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. انتم كتشوفوا هذا الفيديو، وكما العادة كنبداو بالصلاة والسلام على رسول الله. وانا جبت لكم الكماله ديال الفيديو السابق. من بعد ما ركبنا الحمد لله صافي شدينا بلايصنا، دوزنا الديوانه، دوزنا كل شيء بسلام الحمد لله. كان شي شوية ديال المراقبه، شوية من داكشي مزير، ما عرفتش علاش هاد المرة في هاد المطار ديال البنات اللي في ايطاليا، المطار ديال روما شامبينو. الصراحة انا هاد المطار ما عمرني ركبت منه، اول مرة كنظن اخر مرة حيت مولفه كنركب من روما فيوميشينو، واخا كبير بصراحة كنلقاو فيه سهولات في ال contrôle، في المساعدات، بزاف ديال الحوايج. هذا ما عجبنيش بزاف، ما عرفتش واش حيت الصيف واش حيت ما عرفتش. زيدوا عليه هاد مولاتي شركة ديال الطيران حتى هي اللي لا اله الا الله وصافي. ايوا دارتها سميتو، كنبقاو حتى لاخر لحظة. انا صراحة بقيت لاخر لحظة عاد باش قطعت، وراكم عارفين اللي بغى يقطع في شي طيارة زوينة راه خصو يقطع شوية بكري، sinon غاليين بزاف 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 صراحة الله. ايوا جينا في هذه هي اللي في المستطاع هاد الساعة، المهم غير فيها شوية تكرفيس وصافي. mais صراحة طيارة كنوصلوا، اهم حاجة الانسان يوصل بسلام. ايوا ما عندنا ما نديرو، لا اله الا الله. هاد الشيء اللي كاين. البنات اللي جاو واللي باقيين ما جاوش، الله يجيبكم على خير. كاع اللي متغرب على عائلته، الله اللي باقي ما دارش ورقاته الله يسر ليه يا ربي، وتجيو تشوفوا عائلتكم يا ربي يا ربي يسر لاي واحد ما عندوش الوريقات، لان vraiment هاد اللحظة انا حاسه بهم، لان مساكن كيشوفوا غير من التليفونات، فشحال من واحد كيضرو خاطرو تيبكي بزاف ديال الحوايج. فكنتمنى من سيدي ربي كاع اللي متغرب يجمعوا مع عائلته ويجمعوا مع الحباب والعزاز عليه يا ربي، واللي جاو الله يوصلهم على خير. ايوا هذا ما كان المهم. هنا كي كتشوفوا معايا وصلت بسلام ما شاء الله. لقينا الشتاوات في مطار ديال فاس سايس، ما شاء الله على بلادنا الغزالة الفنه، اللهم بارك. لقينا الخيرات. هو ادم بنت خالتي وراجل خالتي جاو تلقاو ليا المطار. خالتي مسكينه كانت ما مسالياش، فجاو غير هما تلقاو ليا المطار، داوني الله يجازيهم بخير. كنبرزطهم صراحة معايا ديما، يعني كنزل فاس كنجلس معاهم في الدار، كنرتاح واحد 3 ايام 4 ايام، عاد كنطلع تنجي لكازا عند الوالدة. ايوا هنايا لقينا الشتي وما شاء الله واحد الرعده طايحة. ايوا قلت لهم راه حنا جبنا لكم الشتا معانا ديك الشتا اللي عندنا في الطاليان ديناها معانا للمغرب. ايوا شوفوا ما شاء الله عجبني المطار صراحة زوين. المطارات ديال المغرب كاملين تقادوا ما شاء الله، حتى المحطات ديال الترانات صراحة المغرب غادي وتيزيان. ايوا كنتمنى من سيدي ربي ينقص غير شي شوية ديال هاد الغلا وصافي. المهم الغلا راه ماشي غير في المغرب، راه في العالم كامل، غير هو المغرب صراحة قضية شوية صعيبة صافي. الحمد لله انا وصلنا وارتاحينا، ما بقيتش صورت لكم لان وصلت ميته ما نعساش تقريبا 24 ساعة. هادي لا غد ليه ترتاحينا والحمد لله، وخرجنا شي شوية نجيبو دوره في المدينة ديال فاس، المدينة الجميلة، المدينة الغزالة الفنه ما شاء الله، بالطبيعة ديالها، بالناس ديالها الطيبين، بالكرم، الناس ديالها العمرة دار كرماء، ومدينة هادئة وحضاريه في نفس الوقت، صراحة فيها الناس متحضرين. ايوا المغرب ديالنا كاع زوين والناس زوينين. المهم انايا خرجنا لواحد الجريدة، ركبت ادم شي شوية، راه راكبه هو بنت خالتي كيسوق بهم داك الوليد. ايوا ما شاء الله بنت خالتي فرحانة فرحانة بادم، ما نعاودش لكم قد عشتها في الدنيا ما شاء الله. تتقول لي قالت لهم صافي انا راه ساليت القراية ماما، راه ما كاينش القراية غدا، صافي سالينا الامتحانات. ما بقاتش بغات تمشي ما بقاتش بغات تمشي كاع للمدرسة، بغات تجلس على ود ادم باش تلعب معاه، عزيز عليهم صراحة تيحماقوا عليه، الله يخليهم ليا. هاد البنيات لا هي لا اختها صراحة تقريبا ربيتهم انا، surtout الكبيرة، الصغيرة حتى هي، هذه هي الصغيرة نوها تنقول لها نوهيتا. ما شاء الله تقريبا ترباو معايا فكيحماقوا عليا. ودابا مني ولدت وجا ادم وداك الشيء صافي تا ادم ولاو تيحماقوا عليه. اي والله يوفقهم والله يعني يسر لهم في الحياة ديالهم يا ربي. وشكرا لكم، شكرا على الدعاوي ديالكم الزوينة، شكرا على les commentaires ديالكم اللي الصراحة ما قدرتش نعبر لكم صراحة داكشي اللي شفت في les commentaires اثر فيا وبكيت في نفس الوقت، لان صراحة احسن عائلة هما نتوما. الطريقة باش كتحسوا بيا وباش انا عزيزه عليكم ما نقدرش نوصفها لكم. كنتواصل معكم واحد الاتصال غير مباشر، ولكن راه بحال راكم معايا vraiment، راكم كنت واحد الدور في حياتي انني تخطيت هذه المرحلة اللي ما كانتش سهلة عليا. انا دوزت واحد المرحلة صعيبة، وفضل الله سبحانه وتعالى وفضلكم وفضل الحباب والوجوه الزوينة، قدرت انني نوعا ما انني نتقبل الامر ونتقبل الموضوع ونبدا شوية بشوية كنتقبل انني نبدا بداية جديدة في حياتي. فالله يجازيكم بخير والله يخلي لكم عزيز عليكم، ولا لا يضركم، ولا لا يضركم. هادشي نقدر اللي نقول لكم، لا لا يضركم عزيز عليكم. ايوا صافي كي كتشوفوا معايا حنا دخلنا المول، عندهم المول زوين صراحة في فاس. ايوا كنوريكم الذهب يا لاله، الذهب ها كنصورو ها كنشوفوها من البعيد. ايوا الله يغنينا من عنده، الله يعطينا من فضله، علاش لا، حتى حنا نستاهلو الذهب وحسن من الذهب. الله ييسر للجميع يا ربي، الله يرزقنا غير الصحيحة والسلامة. كلشي كيجي، كلشي كاين، حنا اللي كنديروه ماشي هو اللي كيديرنا. هذا مكان البنات. انايا دخلت نشوف جينيفر ديال المغرب شنو فيها، ça va حتى هي فيها حويجات بحال ديال ايطاليا، غير بعض المرات ما تيديروش صراحة des soldes زوينين، تيبقى داكشي ديما طالع في الثمن وهذا. ايوا هادشي اللي كاين. كان هذا هو الفيديو. المهم راني جلست في فاس شي ايامات وعاد طلعت لكازا. ايوا هادشي اللي كاين. المهم وصلت للبلاد الحبيب، البلد الجميل. رجعت فيا الروح، جلست في وسط الحباب في وسط العائلة، خويت داكشي اللي كان بقى ليا في قلبي، ارتاحيت نوعا ما الحمد لله والشكر لله. واخا باقي تابعني شوية صداع الراس لهي، ولكن انا هاد الساعة ما بقيتش باغا نفكر في داكشي كامل، ما بقيتش بغيت نفكر في هادشي كامل. هاد الساعة مركزه انني جاية نبدل ال moral، نبدل الجو، عاد غادي نرجع ان شاء الله الرحمن الرحيم الى كتاب. والبنات اللي سولوني واش رجعتي للمغرب في خطره، واش واحد الاخت قالت لي واش رجعتي، علاش زعما تما زوين المغرب زوين. اختي بلادنا زوينة ماشي خايبة، ولكن للاسف المهم حنا راه شنو عارفين شنو اللي زوين في بلادنا وشنو اللي خايب، بلا ما نبقاو عاد نشرحوا لبعضياتنا. وبلادنا ديما كتبقى ال top. صافي ما الهضرة سالات. فحتى الا رجعت لهنا راه ما غاديش نتشرد في الزناقي، راه الحمد لله حنا غادي نعيشو فوق الارض، ما حدنا فوق الارض. وعلاش هاد الناس اللي عايشين في المغرب مالهم؟ اللي قادر يصوفي راسو، قادر يهز راسو، قادر فين ما مشى غيعيش. سواء في المغرب سواء في المريخ، سواء اللي ما قادرش يعيش راه ما قادرش يهز راسو، ما قادرش يخدم على راسو راه ما يعيش لا في المغرب لا برا المغرب. خاصكم تعرفوا هاد القضية هادي. ايوا هادشي اللي كاين، وفيما مكتب لنا الله سبحانه وتعالى حنا نعيشو ما عندناش المشكل. هذا ما كان البنات. المهم كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم. حنايا هنايا وصلنا لمدينة مكناس، صافي مشيت انا بحالاتي، راني غادا في طريقي لكازا. وصلت هنايا لمدينة مكناس، وصلت للدار لقيت الوالدة مسكينه موجده ليا واحد القصريه ديال الرفيسه تشهيتها، قلت لها ما ديري ليا حتى حاجة، ديري ليا غير الرفيسه تشهيتها. ايوا ضربتها مع راسي ديك الرفيسه ما شاء الله، شربت عليها واحد البراد داتاي. ايوا صافي كان هذا هو الفيديو. تهلاو ليا في راسكم، واللي باقي ما جاش الله يجيبو على خير، واللي جا على سلامتكم. بوسه كبيرة لكم كاملين، تهلاو ليا في راسكم.